بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله الذي يحب المحسنين، والصلاة والسلام على النبي الأفضل الذي كان محسنا أكبر، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. حضرة رئيس الاحتفال الموقر وسادتي المحترمين وزملائي في الدروس، الإسلام هو الدين الذي جاء به النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم. إن هذا الدين دين لا يقبل الله أي دين سواه، كما قال الله تعالى في القرآن المجيد: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. إن النبي المختار السيد والمصطفى صلى الله عليه وسلم بين 3 أجزاء للدين: الإسلام والإيمان والإحسان. إننا نغفل عن كل من هذه الأمور ال3 ولا نعزم على العمل بها، وكثير من الناس لا يعلمون ما هو الإحسان. الإحسان أن يعمل العبد أي عمل كان ويعتقد أن الله يرى عمله وينظر إليه كيف يعمل وماذا يفعل، كما ورد في الحديث النبي الشريف الذي نقل عن عمر رضي الله عنه في الصحيح لمسلم: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إن هذا الحديث يشتمل على كل من 3 أجزاء للدين الإسلامية: الأول الإسلام، وهو إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والصيام والحج. والثاني الإيمان، وهو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. والثالث الإحسان، وهو أن يتعبد الرجل في حالة كان يرى الله تعالى، وإن لم يكن مثل هذه الحالة فالله القدير يرى عبده بدون ريب ولا مرية، كما ورد في الحديث: عندما يتصور العبد مثل ذلك فيحسن عمله ويتقن فعله، لأنه يظن أن خالق السماوات والأرضين ينظر إليه في كل آن وحين، وينظر إلى كل فعل وعمل وحركة ونظرة وفكرة. لذلك كتب الله تعالى الإحسان في كل شيء من أشياء العالم. إذا التفت العبد إلى الإحسان في كل شيء لا يضل ولا ينحرف عن الطريق السوي، كما جاء في الحديث النبوي: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. فندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقه للعمل بما بينته مفصلا. واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا. فندعو القبض بمن يتكاسل. فأنا أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.